السلام عليكم. كنتمنى أن الناس كاملين يكونوا بخير وعلى خير. كنشارك معكم الصور ديال الدمار اللي خلفوا الزلزال اللي ضرب اليوم عدة مدن في المغرب بدرجة ديال 7 ديال الدرجات على مقياس ريشتر. ولهاد اللحظة اللي انا كنلوح فيها هاد الفيديو، فحنا دابا جوج تقريبا جوج وقسمين ديال الصباح، وحنا باقيين في برا، يعني باقيين في الخارج، خارج الديور ديالنا، خايفين من الهزات الارتداديه اللي يقدروا يكونوا من بعد. الله يلطف بينا، وكنتمنى انه المغاربة كاملين يكونوا على خير ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة احسن.